ماكينة والصلاة على النبي صارت كويسة. بس هلا بدك تقول لي ايش نوع الدخان تبعك مشان اعير لك عليه. صوت ما فيها الماكينة، زنة صغير يعني. انتبه هلا على صوتي قديش واضح معك. معيرة جاهزة ما بدها شيء ابدا. طلعت فاضي شوي هاي لاني خف الدخان يعني.